عسلامة الناس الكل ومرحبا بكم في فيديو جديد. معكم الكوارجي، مرحبا بالكوارجية والناس اللي تحب الكرة. اليوم طرح النادي الافريقي والملعب التونسي الديربي العاصمة اللي تلعب اليوم في ملعب الاولمبي بحمادي العقربي برادس. الطرح فيه 2-0 لل Club Africain. باش نرجعوا اليوم نتفرجوا في الطرح هذايا، فما غير برشا مقدمات. مرحبا بالناس الكل، كانك جديد كالعادة ما تنساش باش تعمل like و subscribe، partager الفيديو هذا مع صاحبك وتكتب لنا commentaire احلو كيفك. و donc يلا على بركة الله نبداو نتفرجوا. برا نبداو نتفرجوا، هاي بسم الله. الجمهور الافريقي اليوم جاي يعني اعداد غفيره مش normal، برجولية جمهور ايش باش نقول لكم، معناها برجولية ريت كان باش تقول فيه مش عادي، ما قدامت الكلمة وما عادش عندها معنى، حسيتها ياسر قالوا عليه مش عادي، ياسر شكروه، ما عندك ما تسكت وكا تحب تعبر الواحد على جمهور الافريقي اسكت وكا هو اسكت، وتوا هو كا هو يفهمك شنو تقصد وجوك احلى جو. المهم معناها جمهور مش عادي، هي قلت الزمزمي كابيتانو براي. تنطلق المباراة، هذه فرصة متاع دقيقة دولة apparemment ولا لا لا هي هذه مهما كانت الوضعية ترجع بالراس. مهم للغاية، يجلب الفرجة والاهتمام. يا ممتع خطيرة. اللقطة هذه بالذات إذا كانت ماركة البونتو راهو فما سيناريو واحد آخر للطرح، برجولية كانت ماركة البونتو هذا راهو فما سيناريو للطرح مغاير تماما اللي تفرجتوا فيه، تحكي لي حتى حكاية. لأن بن عبده هو المكسر l'hors-jeu الشعر اللي ماركيو ولا راهو كيما قلت لكم معناها سيناريو مغاير تماما. فوزي بن كالعادة ديما مشينا حتى تبدا الافريقي رابحه يبدا يحب يقطع المريول. فوزي بن كتعويض لامين الله الحبوب، اختيار تكتيكي من المدرب سامي زميت. كرة ملعوبة السافي، اوي ملا شوط، ملا شوط حلوة على الاخر. الشوط دقيقة 24 شوطة حلوة على الاخر وموجود الشامخ، الشامخ موجود. يوسف كرة على الطاير ممتازة جدا روعة، يلا يزعلوني لمصلحة النادي الافريقي. سعود نور الدين الفرحاتي، ترجيع الكرة غاز من نور الدين الفرحاتي والحرزي ما استغلهاش كما يلزم. ملا الافريقي وملا الافريقي. ترجع الكرة الطويلة ملعوبة في منطقة يلا وهذيك باش ضيعها بلال مالك صعيبة صحيحة، ما كارو ركحها ممكن نجم يركحها. لا لا صعيبة صعيبة هذيك هي عطاها حقها وما مشاتش معاها. شوف فوزي بن زرتي بطريقة ممتازة دخل ال terrain اصلا. هاي فازت بالله فوزي هذه. في لاهلي طرابلس الليبي 2022. لهنا première mi-temps وفي لهنا première mi-temps في الحقيقة يعني الحسم ما تفرجش خاطر فرجت في طرح كامل. ستاد خير من ال Club، نحكيو صراحة ونحكيو كورة، ستاد خير من ال Club première mi-temps. اغزر جمهور ال Club ما شاء الله اغزر. يلا deuxième mi-temps على بركة الله. كذلك فريق اخر من العاصمة هو الشبيبة العمران. اللقطة هذيا نتاع deuxième mi-temps تحسها نفسها هي اللقطة نتاع première mi-temps، معناها في الامور وقت فهمت. في الدقيقة الاولى première mi-temps الاستاد عملت فرصة، معناها تحس في l'entame نتاع اي mi-temps ديما الاستاد تعمل لك فرصة اختيارك فاهم. نفس اللقطة وقال لك نفس السيناريو ونفس اللقطة. تعادل مع ال CSS مستقبل سليمان 1-1 وتعادل الدربي مع الترجي 0-0. كرة بن عبده بلا مالك، حوار مع وائل الورغي. ما فهمتش شنو فما لهنا انا يا اخي شواط يعني هو هنا في رادس في انتظار حبوا يرجع الفار شنو ما فهمتش يعني. لهنا لحد الان 51 دقيقة اللعب مازالت مسكره ال Club مش فاهمه روحها ال Club عقدة التتويج بعد فهمتني؟ 21 سنة بلقب كأس الجمهورية، بطل المرحلة الأولى 2024 2025 لأول مرة هو فرحاتي هو البونت وهو السهيلي. كما ماركاهاش السهيلي راهو جمهور الافريقي انتحر ولا تجلط ولا شو جمهور، شو جمهور ما شاء الله. يا شانع شانع الجمهور شانع على الاخر. فرحه فرحه مش عادية راك تماركي جمعيتك راهو هكا في ما بين الجمهور هكا وشيخه وغناء. شو الراجل الكبير يبكي معلم باش يقول لك مدى حبه لجمعيته وحب معناها كبير برشا يعني. كيف معناها جمهور الترجي يحب الترجي، جمهور l'Étoile يحب l'Étoile، وجمهور صفاقس يحب صفاقس. اللي يحب جمعيته مش يبكي برك، يغرد يغرد عرفت يغرد. لهنا مش كان الشريمي معناها قص كيا وحاول انه باش يشوط الكره. نور الدين الفرحاتي ما يغلطش وتجي سهلة عند السيلي كاك. اذا 1-0 للنادي الافريقي في دقيقة 51 و 52 جا البونتو. باهي باهي بونتو. هذوما كور الشوات نتاع الفوق يطيح براسه راه. تحكي لي حتى حكاية. الان الضغط على الملعب التونسي بعد ما قدم شوط اول ممتاز. اي اي اي. لهنا لهنا تك. فراس اسامة. اي اي ملا اسامة الشريمي. اسامة الشريمي احسن طرح عديه في البطولة الطرح هذا. برجولية. تحية ليه وترفع له القبعة كما يقولون. النادي الافريقي يظهر هنا. جمهور ذاري ما فماش جمهور فرحان اكثر من الجمهور الافريقي. شوات تك مرك. باهي ريت بالنسبة لطرح الدربي اللي الجمعية اللي باش تكون مركزه اكثر هي اللي باش تربح. هاكم شفتوا في même pas دقيقتين 3 دقائق جاو زوز بونتوات تك تك. اكيد الملعب التونسي في ال3 دقائق هذوك ما كانوش مركزين. هاك شفتها غلطه ماركاو لهم بونت. شوات عطاها اسامة حطها. حلو حلو البونت حلو على الاخر كاو هذيك. 24 مباراة خاضها، نسبة تهديفية عالية وارقام كبيرة. شو الزمزمي انت لهنا؟ هذا يعجبني فيها انا الزمزمي كيفاش فك الكرة. اما من بعد ما فهمتوش حب يعمل الحقيقة. الزمزمي علاش عمل هكاك ما نعرفوش. للملعب التونسي خطيرة جدا كرة. هو الحمد لله البونتو هذا hors-jeu معناها. المحاولة بوبكر كامارا. hors-jeu جاب ربي جا hors-jeu، ما كانش الزمزمي خويا شكاره والبحر. استقبل سليمان عودة قوية جدا في الامتار الاخيرة وفي الجولات، وهذه كره تقليص. اوي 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 شعره نور الدين فرحات ولا ما سياش نور الدين فرحات لهنا. لا تو نشوفوها لحظة برك. تراه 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 نركزوا اي. فريق يحقق في نتائج. apparemment ما سياش، ضيعها واحد الاخر و quand même شارجيه شوي. عبد المهيب الشامخ يقدم في مستوى باهي على الاخر حق ربي. باهي الافريقي اليوم كور deuxième mi-temps خير برشا. نعم عادوا في. اوي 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 هذي ملا شريمي ملا شريمي. وما فهمتش علاش انا l'arbitre ما حسبوش البونت، ما فهمتش يعني. ملا شريمي برجولية ترشق اليوم مترشق الحقيقة. تروح اليوم لا حاجة أخرى برجولية. هو l'arbitre لهنا وقع معناها رجع للفار على فاس كيفاش اسمه رجع للفار على كيفاش يعني تفكت الكورة، مش على كيفاش الشريمي تعدى ولا حاجة. لا لا في نظره هو هذيك faute. انا ما فهمتش علاش زفرها faute وعلاش رجع للفار من نصه، خاطر عادية على الاخر حسيتها الكورة. هذايا هاي يغزر يغزر ريتها ضرب الكورة، ما فهمتش شنو الحاجة اللي خلته يقول عليها faute وينحي البونت. هذه كرة والتدخل. سيدو خان لهنا معناها مشى صحيح للكورة ومس الكورة قبل ما يمسه هو. اغزر تك ريتها ما فيها شيء. ممكن انا راني ما نفهمش، راه شفتها عادي الحق نتاع ربي. ممكن انا ما نفهمش معناها ممكن ما عنديش علم مش علاش وهذه ما فهمتهاش. هذه اللقطة هذه انا شكتني في روحي، قلت بونتو. انا عمل هكا بصبعه normalement تاع راهو هذاك بونتو فهمت، بعديك عمل هكا وهكا ما فهمت شيء. حاسيلو faute حتى من الجمهور الافريقي فرح هكا. مش مشكل هاي برا الشوات هذايا hors-jeu هي راهي الحقيقة، اما ما يضيعهاش برجولية. باسم اسامة. يوي. عادت كينزومبي فرحاتي. دقيقة 87 هذايا اوه ملا الشامخ ملا الشامخ ملا الشامخ. هي في الوسط صحيحة ما باهية كاو لهنا وفات طرح وفات طرح. مبروك للنادي الافريقي الانتصار على الملعب التونسي، انتصار الحقيقة يستحقه النادي الافريقي على يعني على ال rendement اللي عمله في ال deuxième mi-temps surtout، على خاطر première mi-temps الافريقي مش كالعادة معناها حسيتها. donc في ال flash score لهنا الافريقي عنده 62 نقطة والترجي عنده 57 وصفاقس ربحت apparemment اليوم ضد اولمبيك باجا 2-0 56. باهي والترجي بتلعب ضد ال JSO، عندها طرح معناها ضد ال JSO غدوه نهار 30 باش تلعب. وطرح الديربي بالنسبة لي انا الجماعة اللي مركزه اكثر هي باش تربح. هاك شفتوا معناها حتى توا كيف في طرح ال Club و Stade même pas 2 minutes 3 minutes ماركات الافريقي زوز بونتوات تك تك. برجولية عام سنة ملا بطوله ياسر مهبوله على الاخر، ما معناها هاكم شفتوا كل شيء على عينيكم. donc لهنا الاولاد وصلنا لاخر الفيديو. كالعادة ما تنساوش باش تعملوا like و subscribe، بارتاجيو الفيديو هذا مع اصحابكم وتكتبوا لنا commentaire حلو كيفكم. لهنا وصلنا لاخر الفيديو. peace.